السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم غنجاوبكم على الاسئلة ديالكم مع اخي عمر. المهم غنجاوبكم على الاسئلة دابا، يلا بقاو مع الفيديو. يلا سول. اول سؤال سيدي جاك من عند مبارك الديش. اش قال؟ قال لك فين ساكن؟ في المهم ساكن في مدينة اسفي. مرحبا بك في مدينة اسفي. السؤال الثاني مستر فلاو جيمز. اش قال؟ والله شطوب باش كتصور؟ اسيدي كنصور بالتليفون SLL. هذا من عند عشيرك جاد فقيه. قال لك بالنسبة للاسئلة، واش باقي عاقل على ايامات تاني عند مدام فيروز؟ ها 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 دوزناها ها ها. oui خويا جاد باقي عاقل في الايام ديال التنشئه، عمرهم ما يتنساو. dédicace ليك اخويا، الله يحفظك. هذا من عند الاخ علي الكرعاوي. قال لك السلام، كيعجبوني الفيديوهات تاعك اخي، وتابعك من مدينة مراكش. واش غادي تكمل في يوتيوب اخي؟ بطبيعة الحال غنكمل وغنستمر ان شاء الله، ونعطيكم الجديد ان شاء الله. نتمنى تجاوبني وشي dédicace نزار من مدينة مراكش. dédicace خويا ليك نزار من مدينة اسفي، ومرحبا بك في اي وقت في مدينة اسفي، وان شاء الله نجي تماك ونصور شي programme زوين ان شاء الله. السؤال جاي من عند كريمة لاص. لاص ولا ما عرفت لاص. المهم لاباس؟ الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ شحال عندك معاه؟ عندي 19 عام، درتها غير الاربعاء اللي فاتت، ودرنا l'anniversaire البارح، زهيناها. واش كيعاونك شي واحد في فيديوهاتك؟ كيعاوني عمر. واحد اب وحده صاحب نكار الخير. عمر وجمال عاوني في ال vlog الثالث، عمر تا هو كيعاوني. سمير تا هو اللي كيصور دابا في الكاميرا هادي الاخرى، تا هو عاوني. وانا يلا بديت. وهذا بادر تا هو كيصور دابا. يلا بديت. يلا بديت كيعاوننا. يلا. وشنو هو الهدف؟ شنو هو الهدف من les vlogs اللي كدير؟ والنك علاش النك؟ الهدف ديالي كنعمر الوقت ديالي وكنبين في نفس الوقت مدينة اسفي في احسن حلة، حيت هي محضورة المدينة. بطبيعة الحال، ونتمنى من المسؤولين يدوروا بها شوية ويقادوا الحالة. يلا السؤال التالي. هاد السؤال من طه الرشيدي. طه كيدير les vlogs تا هو، نحط لكم القناة ديالو في ال description. شنو هما الاهداف ديالك؟ واش ناوي دير شي فيديو من غير vlog و vines؟ ومبروك 1000 abonnés، ودعي معانا حتى حنا نوصلوا ليها. شكرا اخويا، وكنت عقبال 1000 abonnés ان شاء الله. من القدام نبدا نديرو افلام قصار ان شاء الله. حنا دابا كنوجدو فيلم قصير في المونتاج نهار السبت ان شاء الله، على حساب يقدر يكون موجود، وديك الساعة تشوفوه وقولوا لي واش نكمل في الافلام قصار ولا لا. يلا السؤال التالي. السؤال التالي من عند رضا المدراوي. كيقول لك واش غادي ديروا شي meet up من هنا لقدام؟ oui ان شاء الله، كنفكر في الفكرة، فكرت فيها شحال هادي. ان شاء الله نديرو شي meet up علاش لا، ويتجمعوا كاع المواهب في مدينة اسفي، وان شاء الله يكون meet up زوين. dédicace رضا المدراوي. dédicace ليك اخويا رضا مدراوي. مدراوي، dédicace ليك اخويا. هذا سؤال من عشيرنا يونس بارساوي. عرفتي؟ Oui. شكون افضل vlogger بالنسبة ليك؟ واش مغربي مغاربة ولا؟ هو قال لك vlogger وصافي. واش مغاربة؟ وانت افضل vlogger بالنسبة ليك؟ كيسي نيستد. وايمتى بديتي في ال vlog؟ وشنو السبب اللي خلاك تبدا vlog؟ كاين السبب بديت ندير vlog وصافي. سير كمل. ومشيت خبيتي من واد الواد. سلام. المهم خوت السادة والاسئلة ديالكم كما شفتوا كانوا غير 8 اسئلة، كنت كنتمنى يكونوا اسئلة اكثر. المهم هذا هو نهاية الفيديو، نتمنى نكون جاوبتكم على قد الاسئلة.